عليكم ورحمة الله وبركاته. ده الجزء التاني. اشتغلنا في الجزء الأول 9 سطور، ودلوقتي هنبدأ نشتغل مع بعض السطر العاشر. أنا خلصت السطر التاسع بالشكل ده كده، وهبدأ أشتغل السطر العاشر. عملت 3 غرز سلسلة ارتفاع وهلف الشغل. هشتغل وحدة مروحة زي ما اعتدنا نشتغل في المكان دوت. السطر بيبدأ بوحدة مروحة، تلاتة سلسلة وكمان 3 عواميد. دي الوحدة. وطبعا بنشتغل 7 غرز سلسلة بين كل وحدة مروحة والوحدة اللي بعديها، وبعد كده بشتغل في كل وحدة من الوحدات دي وحدة مروحة، بس بعمل فرق بين الوحدات 3 غرز سلسلة. يعني هشتغل وحدة مروحة في قلب كل وحدة، وهي 3 غرز سلسلة بين كل وحدة والتانية. بيدينا الشكل ده. بعد كده بنشتغل عنقود العنب. السطر ده بعمل 7 غرز سلسلة، وبشتغل في الفراغات عمود بلفة وغرزة سلسلة.
وبعد اخر عمود بشتغل 7 غرز سلسلة كمان مرة تانية، وبكرر نفس الوحدة اللي اشتغلتها في اول السطر مرة تانية، اللي هو الجزء دوت. والجزء بتاع عنقود العنب، فهبدأ اكرر نفس الوحدة، باقي السطر هتتكرر معايا كمان مرتين. ده بيكون شكل السطر. هكرر نفس الوحدة بقية السطر. انا خلصت السطر وبدأت معاكم السطر اللي بعده. اشتغلت اول وحدتين مروحة وبينهم 7 غرز سلسلة. بعد كده هشتغل في كل وحدة مروحة وحدة مروحة، وهخلي المسافة بين الوحدات 7 غرز سلسلة بدل 3 غرز، عشان تمشي بعد كده على طول معايا بين اي وحدتين مروحة 7 غرز سلسلة، فيما عدا طبعا عنقود العنب، فدولت وحدتين مروحة كده هشتغل بينهم 7 غرز سلسلة. بالشكل ده كده يبقى كل وحدتين مروحة عملت بينهم 7 غرز سلسلة، ووصلت للمكان بتاع عنقود العنب ده هشتغل 8 غرز سلسلة قبله و8 غرز سلسلة بعده. وطبعا في كل فراغ بشتغل عمود بلفة، وبين كل عمودين بشتغل غرزة سلسلة واحدة.
وده شكل الوحدة المتكررة. يعني الوحدة دي معايا هتتكرر ب3 مرات كمان، وهينتهي السطر معايا بوحدة مروحة بالشكل ده. كده انتهى معايا السطر. اشتغلت نفس الوحدة كررتها بقية السطر، واشتغلت وحدة مروحة في الاخر. دلوقتي انا عايزة 4 دبابيس علامات زي دول، هقسم بيهم الكمام والوش والظهر. طبعا ده الوش. في المروحة دي اللي انتوا شايفينها المكونة من 4 مراوح، بركب في المكان ده دبوس علامات. وده اول عنقود عنب، الدبوس على بعد مروحتين، وهنا هيركب برضو على بعد مروحتين بالشكل ده. كده يبقى ده الكم. بعد كده بجيب الجنب التاني وبركب في نفس الاماكن بالظبط. دي اول مروحة من الجنب التاني، بركب هنا دبوس علامات، وفي نفس المكان بعد المروحة بركب دبوس علامات. هقفل الغرز بالشكل ده كده مع بعض عشان ابقى عارفة ان دول غرز الكم وانا بشتغل، لاني هشتغل بعد كده الوش والظهر مع بعض. وطبعا هسيب غرز الكم، هشتغل الكم لوحده عشان ما اتلخبطش واشتغل عليهم. طبعا مش دي بس غرز الكم، هيكون في وسعة اكتر من كده، بس لما نشتغل هنفهم ازاي. هبدأ اشتغل بعد كده الوش مع الظهر مع الوش في الجنب التاني، رايح راجع لحد ما اخلص الوش كله، وبعد كده اشتغل الكم، كل كم لوحده. هكمل شغل زي ما احنا شايفين بالشكل ده. 3 غرز سلسلة ارتفاع، هنا غرزة مروحة، سبع غرز سلسلة بين الوحدتين، وبشتغل الوحدة التانية. وبعد كده 7 غرز سلسلة، وبشتغل الوحدة التالتة. بعد كده بنتنقل للظهر، بنشتغل 7 غرز سلسلة، فرق بين الوحدة بتاعة الوش والوحدة بتاعة الظهر. وهشتغل في الوحدة ديت اللي هي أول وحدة في الظهر.
بعد ما خلصت وحدة المروحة التانية بشتغل 9 غرز سلسلة قبل عنقود العنب و9 غرز سلسلة بعد عنقود العنب. وهنا بشتغل 9 غرز سلسلة. طبعا الجزء التاني زي الجزء الاول بالظبط، نفس اللي انا اشتغلت في الجزء الاول هشتغل في الجزء التاني. هو كله عبارة عن وحدات مروحة بشتغل بينهم 7 غرز سلسلة. كده انا خلصت السطر ده، شكل السطر في المكان بتاع الكم، وده الكم التاني. بشتغل في كل وحدة مروحة وحدة مروحة، وبين كل وحدة والتانية 7 غرز سلسلة لحد ما اوصل لمكان غرزة عنقود العنب. اما في السطر ده هنشتغل 10 غرز سلسلة، وهنشتغل عمود بلفة في اول فراغ، غرزة سلسلة عمود بلفة في الفراغ التاني، و10 غرز سلسلة بعد عنقود العنب. وهكرر نفس الجزء دوت باقي السطر، لان عنقود العنب ده بيمثل نص السطر دوت، فانا هكمل بقية السطر زي الجزء الاول. انا كملت السطر واشتغلت كمان لحد ما وصلت لعنقود العنب مرة تانية في السطر الجديد. هشتغل 11 غرزة سلسلة المرة دي، وعمود بلفة واحد هنا. الجزء في اول السطر عبارة عن وحدة مروحة، في كل وحدة مروحة وبين كل واحدة والتانية 7 غرز سلسلة بس، مفيش اي
اختلاف تاني في السطر. وبعد كده بشتغل هنا 11 غرزة سلسلة مرة تانية بعد العمود، وبكمل السطر في كل وحدة مروحة وحدة مروحة، وبين كل وحدة والتانية 7 غرز سلسلة. انا هكمل بقية السطر، والسطر الجاي ان شاء الله هيكون فيه اختلاف بسيط قوي عن السطر ده، ولكن تقريبا هيكون زيه ما عدا اختلاف بسيط قوي. انا هكمل السطر وارجع لكم مرة تانية. خلصت السطر بالشكل ده وهبدأ معاكم السطر الجديد. هشتغل وحدة مروحة 7 غرز سلسلة ووحدة مروحة مرة تانية. دول اول وحدتين في السطر. الوحدة التالتة هعمل ايه؟ هشتغل قبليها 11 غرزة سلسلة، وهشتغل في قلب الوحدة بس عمود واحد، بالشكل ده كده، وهشتغل بعد العمود 11 غرزة سلسلة مرة تانية. هكمل بعد كده وحدتين مروحة، بعد كده هشتغل 11 غرزة سلسلة عمود فوق العمود و11 غرزة سلسلة مرة تانية. فوق العمود بالظبط بشتغل غرزة عمود بلفة مرة تانية و11 غرزة سلسلة بعد العمود، بعد كده بشتغل وحدتين مروحة، واحدة هنا وواحدة هنا، بينهم 7 غرز سلسلة، بعد كده هشتغل 11 غرزة سلسلة عمود هنا و11 غرزة سلسلة بعديه. هنا عمود واحد بس، بعد كده 11 غرزة سلسلة مرة تانية، وفي كل وحدة من الوحدات ديت وحدة مروحة.
انا هشتغلهم وهشتغل كمان الوحدتين دول مرة تانية في بداية السطر الجديد، وارجع اوريكم شكلهم هيكون عامل ازاي. انا خلصت السطر بالشكل دوت واشتغلت كمان اول وحدتين في بداية السطر الجديد. الجزء ده دلوقتي هيبقى غرزة عنقود عنب زي اللي في النص بالظبط، هتبقى هنا وهنا وعلى الجنب التاني كمان. هشتغل 5 غرز سلسلة، وهشتغل عمود بلفة في قلب السلسال ده، 10 غرز سلسلة، وعمود بلفة على السلسال التاني. وبعد كده 5 غرز سلسلة مرة تانية. نفس الوحدة اللي اشتغلتها معاكم هتتكرر معايا مرتين كمان. ده شكل الوحدة. دي الغرزة الأولى أو الوحدة الأولى في غرز المروحة، وفاضل واحدة كمان ديت هشتغلها. بعد كده هشتغل 5 غرز سلسلة، عمود بلفة هنا، 10 غرز سلسلة، وعمود بلفة مرة تانية هنا، وبعد كده 5 غرز سلسلة. وهكرر نفس الوحدة مرة تانية وينتهي السطر معايا بوحدتين مروحة. انا خلصت السطر وبديت السطر الجديد. برضو اشتغلت اول وحدتين مروحة ووصلت للمكان ده بتاع عنقود العنب. دلوقتي هشتغل 3 غرز سلسلة، هشتغل هنا 10 عمود بلفة بين كل عمود والتاني غرزة سلسلة.
كده خلصت العواميد وهشتغل 3 غرزة سلسلة، وهكرر نفس الوحدة مرة تانية اللي هي عبارة عن وحدتين مروحة وعنقود عنب، يبقى الجزء ده هيتكرر مرة تانية هنا ومرة تالتة هنا، وهيفضل عندي اخر وحدتين مروحة دول. هخلص السطر وهشتغل كمان اول وحدتين مروحة في السطر الجديد. انا بدأت السطر الجديد كده وحدتين مروحة. بعد كده هشتغل في الفراغات زي ما اتعودنا نشتغل. بنشتغل في كل وحدة مروحة وحدة مروحة، وبين كل وحدتين 7 غرز سلسلة. اما بالنسبة لعنقود العنب فانا هشتغل كل سطر هزود الغرز اللي بشتغلها قبل عنقود العنب غرزة، وبشتغل عمود بلفة في الفراغات بين كل عمود والتاني غرزة سلسلة. دول 3 كده 4 غرز، وهشتغل في الفراغات عمود بلفة. السطور اللي جاية كلها شكل بعض، مفيش فيهم اي اختلاف غير اني بس بزود قبل عنقود العنب وبعده كل سطر غرزة زيادة. يعني انا السطر اللي فات اشتغلت 3 سلسلة قبل عنقود العنب و3 بعده. السطر ده اشتغلت 4 قبله وهشتغل 4 بعده. بعد كده 5، السطر اللي بعده 6، اللي بعده 7، اللي بعده 8، اللي بعده 9، لحد ما يوصل عندي عدد الفراغات الى فراغ واحد بس. لما يوصل عندي عدد الفراغات بتاعت عنقود العنب لفراغ واحد بس بوقف شغل، وهرجع اوريكم هنعمل ازاي. هيكون مختلف عن نهاية عنقود العنب اللي قبله، لانه كان هيكون النهاية بتاعته بدري سطرين تقريبا، قبل بسطرين ما انتهينا عنقود العنب الاول. ولكن مفيش اي اختلاف في السطور اللي جاية غير اننا بنزود غرزة قبل عنقود العنب في كل سطر، غرزة طبعا قبله وغرزة بعده. انا هكمل زي الجزء ده بالظبط، هشتغله هنا. وقلت لكم هنعمل ايه في غرز السلسلة اللي قبل عنقود العنب واللي بعده. طبعا انا هخلص السطور دي لان مفيش فيها اي اختلاف وهتطول معانا وقت الفيديو على الفاضي. عشان كده انا هخلصهم وارجع لكم مرة تانية اوريكم شكلهم هيكون ازاي. لسه بقية الخيط عندي لسه فيها، عشان كده الخيط دوت بيعمل معايا مسافة طويلة. دلوقتي شيل دبيس العلامات دي، انا مش محتاجة لها مرة تانية.
وكده بينتهي معايا الجزء التاني، وفي الجزء التالت ان شاء الله هنكمل باقي الجسم وهنشتغل الكم. الجسم مش فاضل فيه كتير، فاضل فيه جزء بسيط قوي، وبرضه هو بداية مجرد سطرين هو اللي هشرحهم، وبعد كده هيكون كله زي بعضه. اشوفكم ان شاء الله في الجزء التالت. سلام عليكم.